هذه سياسة او لا؟ ماشي سياسة. ماشي نقولوا ماهوش حق نكاز يدخل ما يدخلش. انا نقولوا يا جماعه، ما تغلطوش رواحتكم. هل كي نتصور مع واحد يدير ال buzz في الانترنت، هذه راهي سياسه؟ وهذا موقفك، ما كاينش مشكل. مش موقف هذا. لا. فيه. شوف يا بالنسبة اسمح للحركة لي يا سي عندك. رشيد، يا سي، لما قلت لك انا وعلاش يمنعوا فرحات مهني يدخل الجزائر وهو ماشي كيلم الغاشي، ماهوش راح يلمو باش يتصور سؤال سيلفي. مشروع. سؤال الله مشروع. يكمل. هذا سؤال لانه مشروع. موضوع هذا. لا، الاخر يقول لك راهو يطالب استقلال منطقة القبائل. وعلاش اللي في ال FLN Corse يطالب باستقلال الاخر خرج من البلاد، اللي في الباسك يطالب باستقلال منطقة الباسك حقه. خرجوه، واللي يطالب استقلال كاتالونيا حكموه خرج من البلاد؟ لا. وبريطانيا. لانه وفرحات مهني جاي يقول لك راني نخرب، راني راح ندير. لا، ما هو يخدم. فرحات مهني ما قبل ما يطالب باستقلال منطقة القبائل، ولما نتكلم على فرحات مهني كان بزاف ينوضوا او او مع اسرائيل، مع المغرب، او مع ما معه. لا اسرائيل ولا مغرب، سمعت؟ ما كانش ما انظف منه، ما كانش ما انظف منه، انا عارفه. وعنده un parcours. عنده ودخل parcours. الحبس. ما ماشي خاف، ما هربش، خاف. هشام، فاسمح راح لي. يجوز معنا في الحصه. لا، لا، ماشي في هذه، في حصص اخرى. OK. سمعت؟ لانه فرحات حزب مفتوح للناس كامله، pas d'exclusion عندنا احنا. اسمع، فرحات مهني ما خرجش خوف، خرج مضطر، لانه كما خرجنا احنا، ما خليش روحي كي طنه يقتلوني. اللي معك. ما خرجش. كاينش مشكل فيها. فرحات مهني دخل الحبس في الثمانينات ودخل الحبس من اجل دفاع عن حقوق الانسان، سمعت؟ ما دخلش الحبس على جال السرق ولا هف لا. وعمره ما تناقض، عمره ما يتناقض، ما يجيش يكذب يقول لك هاكم بعدك. لا كاين لا. انا نتساءل وعلاش هذا الراجل لما يلم الغاشي يلمو على الصح، ما يلموش الله اكبر فرحات مهني رئيس président ولا هذا هو. اذا لما نشوف الكيل بمكيالين ونشوف انه واحد مسموح له كل شيء وواحد ممنوع عليه كل شيء، هنا كل مسؤول. اسمح لي، نقطة استفهام للمسؤولين الاثنين، اللي يستفاد من التسهيلات واللي عاطينه التسهيلات متفاهم.